اليوم فقت الصباح بكري وحبيت نفرحهم ب brunch يكون متنوع فيه غير الماكلة اللي يحبوها. كملوا معايا للاخر باش تشوفوا واش وجدت كامل. بديت بال cake salé، كسرت ثلاث حبات بيض مع les épices، درت 100 ملل حليب مع 5 مغارف كبار زيت حرك، وزدت 170 غرام فرينه مع زوج مغارف صغار خميره الحلويات وبنه le cake salé. في الاضافات اللي تزيدوه، انا درت وحده من جبن تارتينو Excellence كويستو، راح يمد واحد البنه. زدت كاشير مع زيتون خضر، maïs، معدنوس وشوية موتزاريلا. دخلت le cake يطيب وجيت ندير ال club sandwich، وين راح نحط خليط تاع thon مع مايونيز، وحطيت من فوق les slices تاع تارتينو Excellence، ومن بعد زدت طبقه تاع pain de mie، ومن بعد درت la mayonnaise مع الكاشير والسلطه. وهذا الساندويتش يجي بزاف بنين. ومستحيل brunch بلا بلاطو تاع les fromages. حطيت في الوسط كامونبير كيما هكا، ومن بعد درت مثلثات تاع تارتينو Excellence على الجنب، درت شوية موتزاريلا مع شرائح تاع ال pâté، الخيار، شوية زيتون، tomates cerises، مكسرات وشوية فريز، وحمصت ثاني توست ودرتو هكا على الوسط مع شرائح تاع تشينا. بعدها جيت ندير les pancakes salés parce que انا نموت عليهم. كسرت زوج حبات بيض مع وحده yaourt nature، مغرف كبيرة زيت مع 70 ملل حليب و120 غرام فرينه، الملح. نخلط ونحشيهم ب les slices تاع تارتينو ونطيبهم عادي. كي يجيو محشيين بالفرماج يجيو بزاف بنان. زينتهم هكا بالزيتون وال maïs. وهنايا ال cake salé تاعي كان طاب، قطعته وقدمته وختمتها ب des crêpes كيما هكا. طيبتهم عادي، عمرتهم بالشوكولا ولفيتهم هكا، زيرتهم مليح وزينتهم بزيكزاك تاع pistachio و chocolat. درت ثاني les gaufres، كنت وجدت la pâte مع الصباح، طيبتهم جاو يقرمشوا هايلين، زينتهم ب les fraises. و la recette تاع les gaufres و les crêpes تلقاوها في ال compte نتاعي. وباينه باللي ما نسيتش البيض، طيبته نص طياب باش يبقى سخون، ووجدت la table، حطيت الصحونه مع المغارف وحطيت كامل واش وجدت مع الفاكهة و les confitures، وما نسيتش la boîte تاع تارتينو Excellence، بصح كنت نسيت les croissants. المهم حطيت ال jus، قهوه، حليب. اكتبوا لي رايكم في les commentaires، وهذا ما كان.